سورة فرقان آيat number 51 صفا 580. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شئنا أو كشري منغا وختي لبعثنا نمون بلي قلبي في كل قرية بهر كليكي نذيرا يو بيغمبر يرونك فلا تطيع بس خبر ممنا الكافرين الكافران وجاهدهم أو جهادك ديسرا به بدي قرآن سرا